Pencher لعندي لعندي، هات لهنا هات لهنا. ايه هكذاك، عنده الحق، ايه هكذاك. Pencher لعندي، ها. هكذا. روح. ايش راح نقول لك، جاتنا دي المصيبة وخويا مات شهيد. خويا انسان اصلا كان خدام ومعروف هنا في les pompiers تاع بويره، بلي انسان يحبوه كاع، ما يحبوه كاع les agents، كاع يحبوه صحابو كاع يحبوه من كثرة انسان يخدم، انسان عاقل، انسان واش راح نقول لك. انا كيما الوالدة تاعي، ما نكذبش عليك، راهي كي المهبوله، ما نقدرش نقول لك، راه شاده قش الدوزان تاعو وتبكي مسكينه. كنا نامل ان نجد زميلنا في موقع من مواقع البحث ها هنا، ولكن للاسف لم نجد الا معولا كان يستعمله، ولم نجد الا ستره له، والعملية متواصلة. واد هوس، المنطقة التي تعتبر مخرج للقنوات، قنوات صرف المياه وصرف مياه الامطار ايضا. حتى نتمكن من ذلك يجب تقسيم مسافة 2735 متر إلى غاية واد هوس. هي مسافة طويلة جدا، وسنقوم بتقسيم مناطق العمل إلى أقسام ونوزع عليها أعوان الحماية المدنية.